مع الأسف الفترة اللي فاتت الانتحار بقى حاجة بتحصل كتير جدا. بقى أنا بدأت أحس إن الناس معتبرها موضة، أي حد يخسر حد قريب منه، أي حد يخسر وظيفة، أي حد تحصل له أي حاجة وحشة في حياته، أول حاجة يفكر فيها إن هو خلاص بقى مريض اكتئاب، وإن هو خلاص المفروض دلوقتي الحياة وحشة ولازم ينتحر. طبعا احنا في مجتمعنا الإسلامي المفروض إن احنا أول حاجة نفكر فيها إن ده قضاء وقدر، وإن احنا نرضى بقضاء ربنا، وإن احنا عارفين كويس قوي إن الانتحار حرام. دلوقتي في ناس كتير جدا بتحلل فكرة الانتحار، وانا طبعا مش مع الناس دي نهائي. في اشخاص فعلا هما بيقولوا ان المكتئبين لما بينتحروا ده مش حرام. المكتئبين في فرق بين الاكتئاب ان حد زعل شوية فدخل في مرحلة اكتئاب، وبين الاكتئاب الحاد اللي يدخلك في حاجة شبه الذهان. الناس اللي بيبقى عندهم ذهان دول بيبقوا بيسمعوا اصوات في دماغهم بتقنعهم ان هم لازم ينتحروا. دول مرضى نفسيين، وممكن ساعتها ربنا برضو هو اللي عارف اذا كان الكلام ده هيبقى حلال او حرام بالنسبة لهم. بس هم طالما مش في وعيهم نهائي وهم بيعملوا كده، فده انا مش شايفة انه حرام، انا شايفة ان دول مرضى. بس دلوقتي اغلبية المراهقين، ومع الاسف شباب كتير جدا عدوا مرحلة المراهقة، بيستغلوا النقطة دي وبيحللوا لنفسهم ان هم ينتحروا، وما بيحطوش بالهم ابدا ربنا قدامهم مع الاسف. في اسباب كتير جدا للانتحار زي ما قلت لكم، وفي اكتر من 800 الف حالة انتحار بتحصل سنويا في العالم، وفي منهم مع الاسف اكتر من 10,000 شخص من عالمنا العربي. كلنا بنعدي بلحظات كتير صعبة في حياتنا، بنخسر ناس بنحبهم، بنخسر حاجات كتير حلوة، بس بيبقى عندنا امل في ربنا ان ربنا هيرضينا بحاجة احسن من كده. كمان في اشخاص كتير جدا انتوا بتشوفوا انه عندهم كل حاجة حلوة في الدنيا، والناس دي في النهاية بتبقى العكس تماما. وقضية النهاردة بتثبت كده، مع ان في كلام كتير وفي نظريات كتير بتقول ان اللي حصل ما كانش مجرد انتحار انما جريمة قتل. بس انتوا هتسمعوا، وانا مع فكرة ان هي فعلا كانت قضية انتحار. وخلونا نبدأ في القضية على طول. بطلة قصتنا النهاردة هي تشيسلي كريست. تشيسلي اتولدت تحديدا يوم 28/4 سنة 1991 في ميشيغان. باباها كان رودني كريست، وكان راجل أبيض، وأمها كان اسمها أبريل وكانت من أصل أفريقي. وبرضو مامتها كانت بتنافس في مسابقات ملكات الجمال، وكانت ملكة جمال نورث كارولاينا سنة 2002. تشيسلي كبرت وهي عندها 4 اخوات ولاد واخت واحدة بنت. تشيسلي كانت بتحب عيلتها جدا، كانت بتحب تخرج مع اخواتها كتير جدا، وكانت بتقضي وقت ممتع جدا مع عيلتها مهما انشغلت بأي حاجة تانية. واضح جدا ان تشيسلي كانت طموحة جدا، مجتهدة جدا، اشتغلت على نفسها كتير جدا، ووصلت فعلا لمكانة ناس كتير جدا عندهم يتمنوها، وناس كتير كمان في الوطن العربي يتمنوها. بعدها وهي صغيرة اهلها نقلوا من ميشيغان لنورث كارولاينا، لان اهلها انفصلوا عن بعض، وده كان وضع صعب جدا على العيلة خدت وقت طويل جدا ان هم يتأقلموا. اولا ان مامتهم سابت باباهم، وان كمان دلوقتي مامتهم متجوزة شخص تاني. بس الوقت ده هو الوقت اللي تشيسلي بدأت فيه مسيرتها، وبدأت تنافس على ان هي تكون ملكة جمال. دي كانت اول منافسة ليها، كانت في مدرسة نورث ويست الثانوية، وكانت دي البداية اللي هتوصلها بعد كده لحاجة حلوة جدا. اتخرجت من المدرسة الثانوية سنة 2009. تشيسلي دخلت بعديها جامعة نورث كارولاينا، وكانت بتشارك في رياضات كتير جدا. اخدت شهادة في البيزنس، وبعدها درست قانون وعملت ماجستير في القانون في جامعة ويك فورست.
بعدها اشتغلت مع مجموعة بتحارب تجار المخدرات، وكمان اشتغلت مع كي بارنيت. كانت بتشتغل مع كي بارنيت عشان يحرروا شخص اتحكم عليه ظلم بالسجن مدى الحياة. ولو ما تعرفش مين كي بارنيت، فهي محامية بتدافع عن حقوق الإنسان، وكمان بتحارب عشان تساعد كل الأشخاص اللي اتسجنوا ظلم ان هي تقدر تخرجهم من السجن. وفي مشاهير كتير جدا يعني بيساعدوا كي بارنيت، وفي منهم كيم كارداشيان. وكمان تشيسلي كريست اشتغلت معاها وساعدتها في قضايا كتير جدا، وحاولت ان هي تعمل فرق حقيقي. تشيسلي كمان كانت بتحب الازياء جدا، بتحب الموضة جدا، كان عندها فاشون بلوج، كانت بتصمم الازياء بنفسها، بتحاول تساعد الناس ان هم يلاقوا لبس مناسب للشغل. هي اصلا من وهي صغيرة جدتها ادتها ماكينة خياطة هدية، ومن وقتها وهي بتعمل كل لبسها لنفسها. والفاشون بلوج دي كانت ناجحة جدا، البنت تقريبا كانت بتنجح في كل حاجة بتعملها. كمان بالرغم من ان هي كانت بتشتغل محامية وكمان شغالة في تصميم الازياء والبلوج، ما تنزلتش ابدا عن حلمها ان هي تكون ملكة جمال، وشاركت في كذا مسابقة، وكانت في طريقها ان هي تكون ملكة جمال الولايات المتحدة. بس طبعا الموضوع ما كانش سهل جدا. دلوقتي هي بدأت في سنة 2016 تشيسلي نفست في مسابقة جمال ملكة جمال نورث كارولاينا وما كسبتش. بعدها رجعت نفست تاني سنة وكانت في 10 الأوائل، بس برضو ما يقستش ورجعت مرة تالتة سنة 2019 وأخيرا فازت باللقب. في اليوم ده هي نزلت مقال قالت ان السنة اللي نفست فيها كانت اخر سنة ليها تقدر ان هي تنافس، وفكرت ان هي مش عايزة توصل لسن 40 وترجع تفتكر ان هي كان ممكن تنافس، وتسأل نفسها ايه اللي كان ممكن يحصل لو فعلا دخلت ونفست. ما كانتش عايزة تحس بالندم ابدا ان هي ما حاولتش، ما عطتش فرصة لنفسها، ما كانتش عايزة تحس بالاحساس ده ابدا. ولان هي اخدت لقب ملكة جمال نورث كارولاينا، كان من حقها تشارك في مسابقة ملكة جمال الولايات المتحدة، وفعلا فازت باللقب وهي عندها 28 سنة سنة 2019. وسنة 2019 كانت أول سنة أهم 4 مسابقات لملكات الجمال في الولايات المتحدة فازت بيهم بنات من أصل أفريقي. 4 ملكات الجمال كانوا من أصل أفريقي، ودي كانت حدث تاريخي عندهم. بس تشيسلي ما وقفتش هنا، كمان اشتغلت مذيعة في برنامج إخباري اسمه إكسترا، عملت مقابلات مع مشاهير كتير جدا، تايلور سويفت، ريانا، ليدي جاجا، ناس كتير جدا. تشيسلي عملت حاجات كتير قوي في حياتها وتقريبا نجحت فيهم كلهم، وكل ده وهي عندها 30 سنة بس. محامية وملكة جمال ومصممة أزياء وكمان مذيعة في برنامج مشهور، وكان لسه قدامها حاجات كتير جدا ممكن تقدمها. وحياتها دي أنا بحكي لكم قصة شخصية ناجحة وسعيدة ومجتهدة جدا وعندها خطط للمستقبل، كل ده وفي يوم 22/1 سنة 2022 تشيسلي نزلت اخر بوست ليها على الانستجرام، قالت فيه May this day bring you rest and peace. البوست ده بعديه بساعات في مكالمة جات ل 911 ان في بنت نطت من شقتها في نيويورك مانهاتن الساعة 7:15 الصبح وماتت. وطبعا البنت دي كانت تشيسلي كريست. التحليل الجنائي اكد انه انتحار، بس في نظريات كتير جدا بتقول عكس كده. تشيسلي قبل كده اتكلمت كتير جدا على ان هي بتقابل دكتور نفسي عشان تقدر تتحمل ضغوطات حياتها، وكانت بتنصح الناس يروحوا له، وان هي بترتاح جدا لما بتتكلم معاه، وان هي في الوقت اللي ما بتتكلمش معاه فيه وبتحس ان هي متضايقه او تعبانه نفسيا
بتقفل موبايلها ومبتكلمش اي حد نهائي، وبتشغل فيلمها المفضل وبتقعد تاخد وقت لنفسها، وبعدها بترجع في احسن حال تاني. بس مامتها قالت ان تشيسلي عانت لفترة طويلة جدا من الاكتئاب. بس طبعا الخبر ده صدم ناس كتير جدا، محدش صدق ابدا حتى ان هي اصلا عندها اكتئاب. كانوا بيقولوا ان اللي عنده اكتئاب حاد، الاكتئاب الحاد ما يخليكش تقدر تعمل كل ده، تحط ميك اب كل يوم، تلبس بالطريقة دي كل يوم، تعمل كل الخطط دي، تخرج تضحك تقابل كل الشخصيات دي وتعمل كل المقابلات دي وتبان طبيعي وسعيد بالشخص يعني بالطريقة دي. الموضوع صعب جدا، ان الناس دي ما بيبقوش قادرين حتى ان هم يقوموا من السرير. بس في حاجة اسمها الاكتئاب الصامت، وساعتها فعلا ما تقدرش تفهم او تفرق بين اذا كان الشخص اللي قدامك مكتئب فعلا ولا هو فعلا سعيد زي ما مبينلك. كمان في ناس قالت ان هي نطت من الطابق 29 وهي عايشة في الطابق التاسع، فازاي حصل كده؟ وكمان ليه الساعة 7 الصبح؟ يعني هي صحيت الصبح اول حاجة فكرت فيها انها تنزل تنتحر. يعني ناس كتير مش مصدقة فكرة الانتحار اساسا، حتى في ناس عاملة فيديوهات بيحاولوا يحضروا روحها عشان يعرفوا هي انتحرت فعلا ولا لأ. في ناس يعني بيعملوا حاجات غريبة عشان يتأكدوا اذا كانت هي انتحرت ولا ما انتحرتش. كمان تشيسلي سابت نوت قبل ما تنتحر، كتبت فيها باختصار ان هي سايبة كل حاجة تملكها لمامتها، وان مامتها مثلها الاعلى في الحياة، وان هي مش عايزاها تتضايق عليها. ده تقريبا كل اللي حصل لحد دلوقتي، لان القضية جديدة جدا زي ما انتم شايفين، والله اعلم اذا كان في حاجة جديدة هتظهر ولا لأ، واذا كان فعلا يعني ممكن يطلع حاجة ان هي ما انتحرتش وان في حد عمل لها حاجة، برضو الله اعلم. بس كل اللي انا عايزة اقوله لكم، خلوا بالكم من الناس اللي حواليكم. لو فعلا في حد شاكين ان هو عنده اكتئاب، مهما شفتوه بيضحك وبيهزر، خليكوا واقفين جنبه، حتى ما تخلوهوش ياخد باله، بس خليكوا واقفين جنبه. وبكده تكون خلصت قضيتنا النهاردة. اتمنى جدا اسمع رأيكم في الكومنتات، هل انتوا شايفين الشخصية اللي انا وصفتها لكم دي الناجحة بالطريقة دي واللي وريتكم كل الحاجات دي عنها ممكن تكون فعلا انتحرت، ولا في حاجة حصلت معها اكتر من كده؟ ولو عجبتكم القضية ما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب، واشوفكم في قضية تانية. سلام.